اسمعي، امي بعثتني على سوق الهال عشان اجيب خيار وبندوره. انا وفايت طلع واحد بده يعلق معي على اول بوكس ونفضته بارضه. ما شفت لك الا 70 واحد جايين عليه. كم واحد؟ 70 واحد. انت عديتهم؟ تقريبا. تقريبا. ما هربت طبعا، وقفت ضليت واقف، استنيتهم هن وجايين، حركت الكلسون نفضتهم بارضهم. حركت شو؟ الكلسون. كلسون؟ ايه. شو حركت الكلسون علي؟ انسى انسى، ماني فاضي هلا، عندي شغل. وين علي؟ بدي اروح، عندي مشكلة، بدي افزع بحركة الكلسون. بدك تعلمنا شو هي حركة الكلسون؟ انسى معلم انسى. وسكيت انت بنينا ليلي يا ريم، ذكران الخب تاكينا ليلي يا ريم. جستروا مين؟ انا. فوت فوت على الباب مفتوح، فوت. لك احلى ابو الليث. علوشي عاش لك احلى ابو الليث. عاش من شافك، وينك يا زلمة؟ كنت بالشام، رحت على ساحة العباسيين. شو رح تسوي هنيك؟ رحت زيارة، طلعت على ساحة العباسيين، قلت لك مشكلة. ساحة العباسيين؟ ايه، هجموا علي 600 شخص. شهد؟ 600 شخص. ستة جنبه صفرين. ايه. اكيد هربت. حركة الكلسون والكل انبطح بالارض. لا ولو. ايه. طب علمنا حركة الكلسون ولو. علم، انا ضليت 7 سنين بالصين لحتى تعلمتها. ما في مجال تعلمنا اياه؟ مستحيل. يلا بدك شيء؟ لك وين رايح علي؟ معلم بدي اروح اغير كلسون. وين رايح؟ عفوا بدي اروح اتدرب بحركة الكلسون. مش هي حركة الكلسون؟ لك علي وين رايح؟ لك بدي اروح في عشيرة هجمان عارفين، بدي اروح اعطيهم حركة الكلسون. لك تعال استنى. لك بدي اروح، ماني فاضي. محمد وينك؟ بسرعة بتيجي لعندي على البيت. يلا عم بستناك، ها؟ يلا تعال عندي بسرعة. لك مو احلى شريك، لك شريك خير، ليش بك جبت كفك يا ولو؟ هون معلمي، اليوم الساعة 10 بالليل جاي لعندي علي، بدنا نسهر انا وياه هون، ماشي؟ ايه. بدي اعرف لك شباك غرفة النوم مفتوح، بدي اياك تتلتم ما يبين شيء منك. حلو. وتفوت من شباك غرفة النوم علينا ومعك سكينة، على اساس شو جاي تشلحنا مصراتنا انت. لا ايش بعمل ليس، انت بالله من كل عقلك عم تحكي معي هيك؟ حمودي. ليش ما لك خبر انه علي صار بيجي، صار قتل ويجي كم واحد يا زلمة؟ بلكي يسوي لي حركة الكلسون يجيبني بالحيط. ما هذا هو القصة، بدنا نعرف نتعلم نحن حركة الكلسون، ما معلم حدا صار قتل شيء اكثر من لا اكثر من 6 مليون يا زلمة. انا بدي اكون وراه، اول ما يسوي لك حركة الكلسون انا بدي امسكه، بس اهم شيء تلاحظ كيف عم يسوي حركة الكلسون مشان نتعلمها. هاي احلى ابو الليث. هلا ايش عم تسوي معلم؟ عم بقول قوم روح، قوم روح، روح. ايش بقى؟ قوم قوم قلع من البيت، روح. ايش عم تسوي؟ لا روح خلص سكر باب وراك، ايش عم تسوي؟ ايه رايح. لك علي علمنا حركة الكلسون ولو. يا اخي صعبة عليك، انسى يا اخي. لك كل يوم عم بعمل 100 مشكلة مشان استخدم الحركة. صعبة يا ابو الليث، صعبة. لك انا مو رفيقك لك علي. اكيد. طيب يا شو معك بصري؟ اطلع اطلع. ماما ماما ماما. حمودة تعلمت حركة الكلسون؟ ايه. كم واحد ضرب سوق؟ كم واحد ضرب سوق؟ كم واحد؟ كم واحد بالشام؟ كم واحد بالشام؟ كم واحد بالشام؟